أوريت زفطرت معرف 25 أبراهام كاب كيتورا زولدو أبراهام دما مليسو كيتورا زسما سبيت أتوه نسخا نزمران نيوقشان نميدان نميديان نيشباق نشؤاح ولدتلو يوقشان دما نشبان نديدانن ولده دك ديدان كا أشوريمن لوطيشمن لؤميمن يوم دك ميديان دما إيفان إيفيرن حانوكن أبيداعن إلداعن يوم زياتهم كلهم دك كيتورا يوم أبراهام دما زلوا كلو نيسحاق هبو نتوم ولود أنست وسنو جنا بهوتو خلو كابي إسحاق ودو أرحقو هيابات هيبو نام مدر مبرق أبيلو سددهم موت أبراهام 175 عمت جبره أبراهام دما صبوق أرجنا أريجو عدمت أجيبو موته ناب هزبو خاطة أكبه دكو إسحاقن إسماعيلن دما أبتا أبقرات إفرون ودو صحار حيتاوي أمنصر ممري زلا ماقبلا اتبهال بعد تقبروه أزيا إتا أبراهام كابدك إحيد ستشايت أقراتيا أبراهام كام السارة سبيتو أبا تقبره دحر موت أبراهام أملاخني إسحاق ودو بارخو إسحاق كا هابت عيلا نايت زرئين هي وأملاخ زتبهل يقمت نبره دكي إسماعيل دك إسماعيل ود أبراهام أقارت أقلت أويت جزء سارة نا أبراهام زولدتلو إزوم زسعبو يوم ككم معبايوم كزرزر كلو سمات دك إسماعيل زيو بخري نبايوت كيدار أدبيل ميبسام مشمع دوما ماسا حداد توما يطور نافش كدما دك إسماعيل زياتهم يوم سماتتهم ببا عدومن ببا هاجرومن نايتهم 10 وكلتا مسافن تزيو إسماعيل 137 عمت جبره موته ناب هزبو خاطة أكبه دك إسماعيل كاب حاويلا كسابتا أمنصر قبص زلاشور عبتا ناب أسور اتوسد مقد سفيرهم نبرو مس كلهم أحواتهم كا تلق نبرو إيساون ياقوبن كمز تولدو ولدو يسحاق ود أبراهام كمز زسعبيو أبراهام نيساق ولده يسحاق دما نربك سبيتو خأتوا خلو ود 4 عمت نبره نسا قال بيتي إلت سورياوي بعل مسبوطاميا حبت لابا نبرت يسحاق دما سبيتو ربك مخان سلز نبرت ما انت أنا እግዚአብሔር لمنه እግዚአብሔር كاسمعو سبيتو ربك دما تنست እቶም ቆልዑ ኸኣ ኣብ ማህፀና ይደፋፍኡ ነበሩ ሽዑ ንሳ ስለምንታይ እየ ከምዚ ዝኸውን ዘለኹ በለት ንእግዚአብሔር ክትሓትት ድማ ኸደት እግዚአብሔር ድማ ኣብ ማህፀንኪ 2 ህዝቢ ኣለዉ ካብ ከርስኽውን 2 ተኸራኸርቲ ህዝቢ ክወፁ እዮም እቲ ሓደ ህዝቢ ካብቲ ሓደ ህዝቢ ክብርትዕ እዩ እቲ ዓቢ ነቲ ንእሽቶ ክግዛእ እዩ በላ كتولد أوارحة مسبت حدما إنه مانتا ولدت اتقدم زتولده كيح كل انتنا أو خاج أقوار نبره سلازي سمو إيساوي لوم سميوه دحرز دما حاو تولده إيدو خا خر إيساو حيزا نبرت سلازي سمو ياقوب تبهله نساخت ولدوم كلا خا يسحاق ود 6 عمت كوينو نبره إيساو بخرنو خمز شته اتوم قلعو دم عبيو إيساو هادن زفلت سبعي برخا خونه ياقوب كا عبدن كوان زنبر هدوء سبعي كونه يسحاق سغا هادن مكيرو نبره مو نيساو يفتو نبره
ርብቃ ግና ንያዕቆብ ትፈቱ ነበረት። ያዕቆብ ፀብሒ ክሰርሕ ከሎ ኤሳው ካብ መሮር ኣተወ፣ ጠሚዎ ድማ ነበረ። ሽዑ ኤሳው ንያዕቆብ ጠምየ ኣለኹ በጃኻ እንዶ ካብ ዝቐይሕ ፀብሒ ብልዓኒ በሎ። ስለዚ ስሙ ኤዶም ተባህለ። ያዕቆብ ከዓ እምበኣር ብኹርናኻ ሽጠለይ በሎ። ኤሳው ድማ እንሆ ክመውት ኢለ ኣለኹ እዛ ብኹርና እዚኣ እንታይ ዶ ክትዓብሰለያ በሎ። ያዕቆብ ከዓ ቅድም መሓለለይ በሎ እሞ መሓለሉ፣ ብኹርና እውን ንያዕቆብ ሸጠሉ። ያዕቆብ ድማ ንኤሳው እንጌራን ፀብሒ ብርስንን ገይሩ ሃቦ። ንሱ ድማ በሊዑን ሰትዩን ከደ። ኤሳው ከዓ ከምዚ ገይሩ ንብኹርናኡ ነዓቓ።